أعزائي مشاهدي بطل من دهب، مساء الخير وأهلا ومرحبا بكم وحلقة جديدة من برنامج بطل من دهب. النهاردة معادنا هيكون مع واحد من حراس المرمى في كرة القدم. هو نجم من نجوم اسكندرية، اشتهر في اسكندرية هنا بين الناس بأنه شوماخر كرة القدم المصرية. حصل مع منتخبنا في دورة البحر المتوسط على الميدالية البرونزية، كان أحد نجوم المنتخب القومي في عام 1982 هو وإكرامي وحش اسكندرية. تعالوا معنا نلتقي معكم وحلقة جديدة والنجم حليمو. نجمنا اليوم هو الكابتن حليم وحارس مرمى النادي الأولمبي الأسبق. الاسم محمد عبد الحليم، حارس مرمى النادي الأولمبي ومنتخب مصر الأسبق، من مواليد الإسكندرية في الأول من مارس عام 1958. حاصل على بكالوريوس التربية الرياضية في عام 1981. إنجازاته الرياضية: حصوله على الميدالية البرونزية في دورة البحر المتوسط عام 1983، والمركز الأول في البطولة العربية المدرسية عام 1977. أما على المستوى الدوري المصري فقد حصل مع النادي الأولمبي على المركز الثالث في عام 1978 وعلى المركز الرابع في عام 1983. كما شارك مع المنتخب المصري لكرة القدم في تصفيات كأس العالم المؤهلة لكأس العالم عام 1982. كابتن حليمو، لو قلنا حليمو وبدايته مع كرة القدم. أنا بدايتي كأي طفل مصري حابب إن هو يمارس كرة القدم نتيجة النجوم المشاهير اللي كانوا موجودين خاصة في اسكندرية أو في مصر بصفة عامة. فكان حابب إن أنا أحتذي بيهم وأبقى شخصيتي أو أنا يعني كنت غاوي جدا أبقى مثلهم يعني. فهي دي كانت البداية. فكانت بتبقى أمنية إن أنا ألعب في أي حاجة إن شاء الله الشارع، بس أحاول أقلدهم، أحاول أبقى شبههم، أحاول أخد منهم نفس الصفات اللي كنا بنشوفها في الفترة دي من خلال القناة الأولى أو القناة الثانية اللي كنا موجودين في الوقت ده، وخاصة النجوم السكندريين، لأن هم كانوا أقرب حاجة لينا يعني. دي كانت البداية يعني. كابتن حليمو، كنا لو انت بقى اتكلمت واحنا صغيرين والبدايه والكوره، طب دايما واحد صغيرين كان يقول لك ايه؟ انا عايز العب عشان ابقى محاور. ما هو ده فعلا اللي انت حصل. ليه انت بدات لعب؟ اللي حصل لا هو كان الاحساس او الفكر الطفولي ان الجون ده شيء بيقف. الكرة ما بتجيلوش الا كل فترة، وده عنصر مهمل في اللعبة يعني. ده ممكن لو احنا كاملين ممكن ما نوقفش جون، ما نوقفش حارس. لا، وندور على الصغير هو اللي نوقفه. الصغير او اللي ما عندوش المهارة او الموهبة. فكان ده المتبع في المنطقة اللي احنا بنلعب فيها. ومع ذلك حبيت تبقى حارس مرمى، جت منين؟ والله يمكن هي الصدفة. يمكن انا لما رحت انا كنت ساكن قريب من النادي الاولمبي، فمجموعه من الجيران والاصدقاء قالوا ما تيجي معانا يا ابني، ده في اختبارات في النادي الاولمبي وممكن ياخدونا وممكن نلعب في النادي ونبقى لنا اسامي الاحساس الجميل ده وانت صغير. طب يلا بينا. حليمو وانت صغير كان شكلك اوروبي وحلو قوي. اقول لك عارف منين؟ هقول لك على معلومه انت لاول مره تسمعها مني. شوف، احنا اصحاب بقالنا زمان. الاختبارات اللي انت كنت فيها، انا في نفس الاختبارات جيت بس ما كملتش كوره. هبقى اقول لك بره الحلقه ايه الحمد السبب. لله انت موفقت. الحمد لله. الحمد لله. لا هو طبعا باحساس الطفل السعيد انه رايح حاجه والتخيلات كاطفال ان انا هروح هياخدوني على طول. ده انا بلعب حلو قوي في الشارع. فرحت. كان نظام الاختبارات في ذلك الحين ان مجموعتين بيختاروهم، تيم ضد تيم، مثلا 5 ضد 5، ويشوفوا من خلال التقسيمه الصغيره دي او المباراه الصغيره دي امكانيات كل واحد. فالمدرب اختار 5 ضد 5 وفضلت انا وواحد. قال لي طب انت اقف هنا وانت اقف هنا. يا كابتن من فضلك انا مش جون، ده انا بلعب كويس.
لا لا، طب بس وهشوفك يا كابتن. عايز اقول له عيب، عيب، انا مش جون، ده انا ما احنا أنت كلنا بتشتمني. المحاور ده لعيب. يعني انت بتهني، انا مش جون، لا ده انا، ده شوفني، ده انا بعرف العب. قال لي اقف بس وهختبرك، بعد كده انزلك. وقفت طبعا بحماس الطفوله وبالاخلاص ان انا ابقى مجتهد، وقعدت اصد وبتاع. سابني. يا كابتن انت قلت لي شويه وهشوفك. قول لي، ده كان اصبر. الكابتن بحر جسور؟ لا، ده كان الكابتن رحمه الله عليه عبد المنعم حافظ. ربنا يرحمه. طبعا لا يمكن تنسى المدرب اللي اول مره تخش نادي ويقابلك. هو ده اللي كان جايبني من مركز شباب ما الانفوشي. هو كان قاتل في بحري، وكان اصلا كل المواهب اللي بتطلع من بحري كان هو اللي بيطلعها، لانه هو كان متواجد في مركز شباب الانفوشي ده عمره. فكان من خلال المركز الشباب ده اي موهبه كانت بتطلع كان هو بيلقطها. وهو كان مدرب في النادي الاولمبي، ماسك كان زمان بنقول عليهم البراعم او الناشئين. كان هو بياخدهم من هنا يوديهم النادي. فهو بنظرته سابني. يا كابتن، يا كابتن انت حضرتك وعدتني تشوفني. استنى، هشوفك. وقام في الاخر قال لي لا، كلكم تمشوا وانت معايا. قلت له يا كابتن بس انت ما شفتنيش. قال لا انت حارس. قلت له انا مش حارس، انا بحاول والله، وبحاول كويس قوي. طب شوفني، انت جون كويس. وكده بدات تبقى حارس مرمى. بدأ جيم بقى انا. لا، يعني كابتن انا حليمو عند الحته دي هنقف وهننتقل لمكان تاني، ناخد فاصل ونرجع بقى للبدايه بتاعتنا. زي ما سمعنا من كابتن حليمو انه بدأ حارس مرمى بالصدفة، الصدفة اللي بعد كده وصل بقى حارس لمنتخب مصر. هنشوف بقى عملت الصدفة معاه ايه بعد كده. كابتن حليمو، ندخل بقى ايه في التدريب بقى، بدأت تدخل بقى النادي. لا، وانا يعني بس اقتنعت انك تبقى حارس؟ لا، ما انا قبل الواقعه دي انا طبعا مش مقتنع. يعني انا زي ما زمان كان المتعارف في الفتره دي ان الحارس، ما بقولك، ما هو الا تكمله للفرقه بنظرتنا احنا كاطفال يعني. فقلت لزملاتي اللي معايا وجيراني لا لا لا، مش رايح. اروح ابقى جون. قالوا لي يا ساذج روح، وهتاخد كارنيه نادي وتخش وتطلع النادي، فروح. قلت تصدق فكره كويسه جدا ان انا حليمو، انت بتفكرني في حاجات واحنا صغيرين جميله قوي. فعلا فكره طفولي. فقلت لا اروح. طبعا رحت مع الشغل المنظم في النادي، مع الاحساس ان انا في مكان جميل، مع الجو اللي لقيته من اهتمام من المدرب، من الصداقات. مين بقى المدرب؟ كان هو الكابتن عبد المنعم حافظ. لا، هو مدرب الجنرال، انما مين مدرب حراس المرمى؟ لا، في الفتره دي كان المدرب هو اللي بيعمل النجيله، وهو اللي بيدرب، وهو اللي بيطلع الادوات، وهو اللي بيدرب حراس المرمى، وهو كل حاجه. المدرب كان الاداه المطحونه في النادي من الصبح لغايه بالليل. هو ده المدرب. بس الله يرحمه كابتن عبد المنعم حافظ كان فعلا عين خبيره، ياما طلع النادي الاولمبي العام. وده اللي بنفتقده دلوقتي. يعني يمكن كتير من ولادنا ممكن يكون عندهم الموهبه، ممكن يكونوا كويسين جدا، لكن مش موجوده العين اللي انت بتتكلم عليها دي. ودي مشكلتنا في كل الرياضات. ناس كتير بتروح تلعب كوره وهي ممكن تبقى سباحه جيده. ناس كتير جدا مصمم ان يبقى لعيب باسكت، وهو ممكن يبقى لعيب وثب طويل، وثب عالي هايل جدا، لكن المعتقد في دماغه ان انا هلعب باسكت. والمشكله ان ولي الامر لازم يفطن للنقطه دي. هي دي النقطه الاساسيه والحيويه. كابتن حليمو، امتى بقى بدأ يبقى ليك مدرب حراس مرمى وشكل بقى وتدريب؟ يمكن الغريب اللي انا هقوله دلوقتي، ان انا من اول يوم لعبت فيه لغايه اما اعتزلت وانا مدرب واحد اللي اتولى تدريبي، اللي هو كابتن سيد مصر. ودي يعني يمكن لو موسوعه جينيس عرفتها لا تكتبها في ارقامها القياسيه. يعني ما عدتش على الله يرحمه علي النجار خالص؟ علي النجار الله يرحمه كان مدرب قدير جدا، مرني حوالي 3-4 شهور في خلال ال 20 سنه اللي انا لعبتها. لكن ال 20 سنه الا 3-4 شهور الكابتن سيد مصر، اللي هو كان حارس مع ضياء لما خدوا. ايوه، كان هو حارس، وهو من ضمن المجموعه الافزاز اللي جابوا النادي الدوري العام سنه 66.
وبعد كده وانا عندي 17 سنه شافني في مباراه مع الناشئين، راح مساعدني الفريق الاول، ومن ساعتها وانا معاه لغايه لما اعتزلت سنه 91. هنقف عند الجزء ده بقى عشان بعد كده هنروح للفريق الاول والمنتخب. كابتن حليم، وانا فاكر احنا كنا يمكن زمايل في كليه التربيه الرياضيه، والوقت ده اللي انت انضميت للمنتخب مع وحش افريقيا اكرامي، فاكر الفتره دي؟ طبعا طبعا طبعا، دي انا يعني نعم ربنا عليا ان انا عاصرت حراس افزاز. يمكن لو جيت قيمت الحراس مرمى على مستوى تاريخ الكره المصريه، انا عاصرت الناس دي، بدايه من اكرامي العظيم الله يرحمه ثابت البطل، عادل مأمور، استوحي، يعني لا هو حسين السيد يعني. لكن الحمد لله في الفتره دي فعلا زميلت اكتر من حارس. كان معاك هنا في اسكندريه هاني سرور وعرابي وهاني سرور. تمام. وانا لعبت مع علي النجار، الله يرحمه، لعبت معاه. وكان كان مثال للاخ والصديق اللي بيعلمك كمان. يعني كان زمان الزملاء ما كانوش يبخسوا عليك بالتعليم وبالنصح، ودي كانت صراحه كانت ميزه العصر ده يعني. حليم، يمكن انا بلاحظ حراس مرمى كرة القدم ليهم سمة نفسية شوية بيعملوها، انت بتختلف عنها؟ لا والله هي مش سمة ولا حاجة، هو اتاخد يمكن انت ادبك واخلاقك يعني مش عايز تقولها بصفة عامة. يعني هو المتبع ان بيقال على حارس المرمى انه نتيجة المواقف اللي بيعيشها، خبط الكوره والمواقف الانفرادات والاهداف اللي بتيجي فيه والمسؤوليه الكبيره اللي بيتحملها، انه بيقول لك الحارس تملي يعني بتعبير برضك شويه خارج عن اصول الاداب، يقول لك الحراس تملي مجانين بصراحه. انا فاكر مره حادثه كنت انا وانت قاعدين، وكان في 2 أو 3 اصدقاء في احد الانديه، يعني كانوا بيعملوا حاجه وانت حاجه ثانيه. لا ما هو يعني الحمد لله يمكن الحارس يمكن من المراكز اللي بتتحمل مسؤوليه بصوره كبيره جدا، لان انت الخط الاخير اللي بتتحمل اخطاء كل الفريق. ولما ربنا بيوفقك وبتنجح في ان انت بتعالج هذه الاخطاء وتمنحها، بيبقى شيء جميل جدا يعني، بيبقى شيء جميل جدا، وبتاخد من هنا الشهره وبتاخد من هنا الثقه وبتاخد من هنا التالق. لكن مش كل الحراس مجانين ولا كل اللعيبه عقلاء يعني. حليم، انت دلوقتي ما بتدربش حراس مرمى، يعني ليه فضلت؟ انا يمكن اعرف كانت مشكلتك مع النادي الاولمبي في التدريب انك عايز تبقى مدير كرة او مدرب. وحضرتك انا من اول يوم ما اعتزلت فيه خدت تجربه التدريب في المملكه العربيه السعوديه كمدرب في الاكاديميه الامريكيه. ايوه قعدت، لا وكنت بمرن نادي ضمك السعودي، ده مرنت فيه 2 كان بيلعب في الدوري الممتاز به. كنت مع المدرب العام مع مدرب جزائري، واشتغلت معاه 2 واشتغلت يعني من اول لما ابتديت وانا ما مرنتش حراس مرمى، مش لحاجه، بس انا كنت شايف نفسي ان انا في الخط ده. هل كونك خريج تربيه رياضيه ودرست علم التدريب والكلام ده، شايف انك انت ممكن تبقى مدرب اعم واشمل من انك تبقى مدرب متخصص في الافكار؟ والله انا كنت حابب كده اكتر، ولان انا حتى اللي ما تعرفوش ان وانا كنت بلعب كان في اوقات كتيره كان يحصل ظروف للمدرب بتاعي، كنت انا باخد الفرقه في الملعب وامرنها، فده يعني اعطاني برضك بعض العلام. احتكيت بمدارس كتيره جدا اذا كانت مصريه او اجنبيه، دي اتاحت لي الفرصه ان انا اتعلم وان انا اكتسب الخبرات اللي عندي كلها، ابرمجها واحركها واخليها في المجال ده. هو انا الحمد لله يعني انا اشتغلت مع مدربين كتير، اشتغلت يمكن بره النادي الاولمبي، اشتغلت مع نادي الكروم، اشتغلت مع الترام، اشتغل حاليا مع ابو قير الاسمده، اشتغلت في السعوديه، اشتغلت مع الاولمبي في الدوري الممتاز مع مصطفى يونس، مع اشرف قاسم، اشتغلت مع جمال عبد الحميد كمان، مع جمال عبد الحميد. يعني اقصد الحمد لله اشتغلت مع مدارس كتيره، ومن الاول انا واخد الخط ده، وانا شايف يعني ان كان ده الامثل لي يعني. حليم، وانت يعني من النماذج اللي بنقول عليها ايه، حراس مرمى الستايل؟ والله هو الستايل او كده ده بيبقى صراحه صاحب الفضل فيه للمدرب،
لان هو من زي ما قلت لك انا ما اشتغلت مع كابتن سيد محسن. الحقيقه الناس دي كانت ليها من الخبرات للعين الفاحصه اللي هي تقدر تخفي عيوبك وتظهر لك الايجابيات اللي عندك، وده اللي نجح فيها المدرب وخلاني ليا الشكل اللي ممكن يعني مثلا وانت بتتفرج لو انت يعني مش شايفني قوي تقول ده فلان. ودي كانت سمه كل اللعيبه زمان الحقيقه، كل واحد ليه ستايل او ليه طريقه في الاداء بتخليه يختلف عن باقي زملاته، ودي اللي كانت موجوده. بعكس يمكن انا مش عايز طبعا اجرح، بعكس يمكن دلوقتي يمكن بتتفرج يمكن الوشوش متشابهه، الاداء متشابه، ممكن ما فيش حاجه ملفته للنظر، وده اللي احنا عايزينه، العين الفاحصه تشتغل شويه في الفتره اللي جايه. حليمي بقى لو اتكلمنا عن العائله. والله العائله الحمد لله انا يعني ربنا كرمني بزوجه صالحه ومن عيله يعني محترمه، وربنا رزقني برفيدة وادهم، والحمد لله هم كل حياتي، والحمد لله ربنا وفقني ان هم ينشأوا نشأة رياضيه ودينيه واجتماعيه طيبه الحمد لله. احنا عايزين نقول رفايده بقى وصلت لايه في السباحه؟ والله طبعا انت عارف انا بعشق الرياضه بجميع انواعها، فكان كل اهتماماتي ان انا ما يبقى عندي اسره ان هم يطلعوا رياضيين. فطبعا من خبراتي كده كان يهمني جدا من اول لما اتولدوا ان هم يجيدوا السباحه، فحطيتهم على الطريق في مجال السياحه. يمكن اللي ما يعرفوش المشاهدين ان انت كنت احدى كابتن دكتور علاء كان هو احدى مدربينهم يعني فتره من الفترات، والحمد لله. وكان الهدف الحقيقه بس ان هم يجيدوا السباحه ويتقنوها، لكن الحمد لله يمكن هم كملوا بعد تعليم السباحه وكملوا واجادوا. ويمكن رفيدة وصلت لمرحله ان هي كان رقم ال 50 متر في الفراشه كان باسمها. ادهم وصل لمرحله ان هو كان رقم ال 100 متر بريست، ال 50 متر بريست كان باسمه. الحمد لله وصلوا لمرحله جيده، بس كعاده الرياضه النسائيه بتيجي البنت عند فتره معينه بتبطل وتعتزل. ادهم بعد كده نقل طريقه لكره القدم واصبح حارس فيما بعد يعني. انا شفت ادهم وحارس وكويس، بس اعتقد ان مشواره الاكاديمي هيعوقه الفتره الجايه. والله انت عارف هو ادهم حاليا معيد في كليه الهندسه، واخد السلك التعليمي، فطبعا السلك التعليمي ما بيتفقش عاده مع الرياضه، المواعيد ولا المحاضرات ولا الانشغال بالدراسات العليا والاشتغال بالكلام ده. فاعتقد انه هيسبب له اعاقه كبيره جدا، واعتقد انه برضك مش هيقدر يوفق ما بين الاثنين مع بعض يعني. انت حاسس ان انت اديت رسالتك معاهم؟ والله الحمد لله. انت طبعا بتحاول بقدر الامكان ان انت تنشئ اسره صالحه، والاهم كده من كده كله توفيق ربنا والدعوات ان هم يطلعوا بالصوره اللي انت تتمناها. لكن انا الحمد لله راضي عن كل اللي ربنا عطاه لي، وسعيد باسرتي، وسعيد بما قدمته وانا بلعب، وسعيد بما قدمته وانا حاليا بمرن، وسعيد باللي انا حققته. يمكن انا الحمد لله معايا برونزيه بحر ابيض المتوسط في المغرب 83، وده يمكن من الانجازات القليله اللي حققتها منتخب كره، يمكن ما تحققش، ويمكن على المدى الطويل برضك هيبقى صعب تحقيقه يعني. واحنا كابتن حليمو سعدنا معاك بهذا اللقاء الجميل الشيق اللي حسينا فيه او فهمنا او شبابنا ان احنا عندنا قدرات وعندنا تاريخ في حاجات كتيره جدا ممكن نتعلم من نجومنا القدام. كابتن حليمو انا بشكرك على انك اتحت لي الفرصه ان انا التقي معاك في برنامج المتواضع بطل من ده. لا ده انا اللي سعيد جدا، وبالاضافه ان انت صديق عزيز طول عمرك، وبالاضافه ان انت كان ليك باع في الرياضه والتدريب. يمكن العمل الاعلامي اخذك من الرياضه، لكن انا سعيد جدا لان انت فكرتني بحاجات جميله جدا، ودي اجمل حاجه الواحد بيتذكرها في الوقت الحالي، الذكريات الجميله اللي انت خلتني استعيدها في الفتره دي. شكرا ليك. الله يخليك يا كابتن. شكرا. اشكرك يا كابتن. شكرا.
أعزائي المشاهدين، شكرا لكم على حسن المتابعة، وإلى اللقاء في حلقة جديدة من برنامج بطل من دهب.